دابا غادي نشوفوا الاستراتيجي اللي كيستعملها الفلتر بارتيكيل باش كيخدم، او لا كيفاش كيديكلاري الكالكيلاتور بانه راه تشارجا راه كولماتي خاص دير لانترفونسيون باش يتم المعالجه ديال هاد لي بارتيكيل اللي عندنا في الفلتر بارتيكيل. قال لك l'accumulation de particules dans le filtre oppose une résistance à la sortie des gaz d'échappement. يعني ملي كيعمر لينا البارتيكيل هذاك الفلتر بارتيكيل بدوك البارتيكيل، شنو كتوقع لنا واحد الريزيستونس في السورتي، يعني في الخرجه ديال الفلتر بارتيكيل. ما كيبقاش ديك لي شابمون كيدوزو كيف موالفين يدوزو، يعني كيدوزو كيتعطلوا. علاش؟ كيوقع عليهم واحد الريزيستونس، واحد المقاومه، لانه كيتخنق. يعني كيف شفنا في الاول ان دوك لي باغوا كيبقاو يعمروا بديك لي بارتيكل دوك الجزيئات. يعني ملي كيعمروا راه كتخنق، يعني ما كيبقاش يلقى من يدوز دوك لي جابمون، ما كتلقاش من دوز، يعني بالتالي كتعرض لواحد الريزيستونس. هنا كترتفع عندنا لا بريسيون. هنا ملي كيبدا يتخنق، يعني على حساب الكميه ديال الجزيئات اللي عندنا تما ولا لي بارتيكل اللي عندنا في لي باغوا، كترتفع عندنا لا بريسيون. لاحظوا معايا هنايا، قال لي هنايا يلا عمرها غير الربع، مثلا الربع شارجه مثلا لي بارتيكول عندنا يلا الربع في لي باغوا. لاحظوا هنا لا بريسيون بدات كترتفع شويه، يعني ما يولي في النص. لاحظوا معايا هنا ولا في النص البريسيون ارتفعت، البريسيون هي هذه. لاحظوا معايا من يعمر مثلا 75%، لاحظوا لا بريسيون طلعت. يعني كل ما تشارجا كل ما لا بريسيون طلعت. وشكون اللي كيعبر لينا هاد لا بريسيون؟ هو واحد الكابتور كيكون عندنا هنايا. لو كابتور دو بريسيون ديفيرونسيال ميزور لا ديفيرونس دو بريسيون اونتر لونطري اي لا سورتي دو فلتر ا بارتيكول. يعني كيكون عندنا واحد الكابتور كيتسمى كابتور دو بريسيون ديفيرونسيال، يعني كيدير لنا لا ديفيرونس بين لونطري والسورتي. يعني لا بريسيون الضغط اللي داخل هنا في لونطري في الدخله ديال الكاتاليزور وفي الخرجه ديالو. يعني هو من خلال هذا الفرق اللي كاين بين هذا الضغط اللي هنا والضغط اللي هنا كي ريكلامي الكالكيلاتور كيدير ديك الساعه انترفونسيون على حساب هاد السينيال هذا. يعني ملي كيتشارجا مثلا كطلع لا بريسيون اوتوماتيكمون هنا كيصيفط السينيال الكالكيلاتور باش كيدير لنا المعالجه. حنا نشوفوا كيفاش كيدير لنا المعالجه ديال هاد لي بارتيكول اللي عندنا هنايا. واضح؟ Pour un filtre vide, la différence de pression sera faible. Si le filtre est plein, la différence de pression sera plus importante. قال لك هنايا الا كان الفلتر البارتيكل خاوي فيد، يعني كتكون الفرق كيكون ضعيف ديال الضغط بين هنا وبين هنا كيكون ضعيف، يعني كيكون تقريبا بحال بحال، يعني ضعيف لان ما كيتعرضش دوك لي غاز ديشابمون، كيتعرضوش ديك المقاومه هنايا. ولكن ملي كيكون مثلا كولماطي مثلا عامر بلان، كتكون عندنا هنايا الفرق كيكون كبير. يعني قال لك هنايا لا بريسيون سوغا بلي امبورطونت، يعني هنايا كيكون عندنا الفرق كبير. بالتالي هنا كيراكلامي كيصيفط واحد السينيال الكالكيلاتور هنا كيدير التدخل ديالو. التدخل اللي غادي لنا هذا الكالكيلاتور باش يدير لنا المعالجه على مستوى الفلتر بارتيكل. هذا التدخل هو ما يسمى بالريجينيراسيون. هاد الريجينيراسيون عندنا ثلاثه ديال الريجينيراسيون، الانواع ديال الريجينيراسيون عندنا ثلاثه. اول نوع اللي هو ريجينيراسيون سبونتاني، يعني كيكون تلقائيا، كديروا العربه تلقائيا. Lorsque le moteur est fortement sollicité, l'élimination des particules peut se faire naturellement. Il y a alors régénération spontanée. يعني هاد الريجينيراسيون، السيستم الريجينيراسيون كيكون بروغرامي في الكالكيلاتور. يعني المصنع كيكون بروغرامي في الكالكيلاتور، يعني وداير السيستم ديال الجيستيو ديالو. يعني ملي كيكون مثلا داير لي دي كابتور اللي كيعلموا الكالكيلاتور بان مثلا باش يدير التدخل ديالو باش يدير لنا الريجينيراسيون. هنايا الكابتور دو بريسيون كيديتيكتي بان كاينه لا بريسيون من خلال ديك الريزيستونس اللي قلنا كترتفع، ديك المقاومه. ما كيبقاش لي شابمون كيخرجوا كيف كانوا، يعني كيتعرضوا لواحد المقاومه. بالتالي هنايا لا بريسيون ديال لونطري ديال الفلتر بارتيكيل مع السورتي كتولي عندنا كاين الفرق، يعني كتكون عندنا فرق. لا بريسيون اللي كتكون عندنا في لونطري كتكون قل من لا بريسيون اللي كتكون عندنا في السورتي. في السورتي كتكون عندنا بريسيون اكثر من لونطري. بالتالي هنايا كيديكلاري كيصيفط هاد لانفورماسيون عباره عن سينيال كيصيفطها الكالكيلاتور. الكالكيلاتور هنايا كيعرف من خلال ديك البريسيون بان الفلتر بارتيكول اي كولماتي، يعني مخنوق تخنق، يعني تشارجا بزاف دوك لي بارتيكول. يعني هنا خصو يدير لنا لانترفونسيون ديالو. الانترفونسيون ديالو هنا شناهي؟ انه خصو يرفع لنا درجه الحراره في الفلتر بارتيكول، يعني تقريبا اكثر من 350 دوغري سيلسيوس باش يتحرقوا لنا
اولا باش يتفاعلوا لنا هاد الغازات اللي هما الان او 2 ثنائي اكسيد ديال لازوت زائد الكربون، باش يتفاعلوا لنا هاد الجوج هادو. الكربون كيكون عندنا في لي بارتيكول، والان او 2 كيكون خارج في لي شابمون. بالتالي مع ارتفاع درجه الحراره كيوقع عندنا رياكسيون شيميك، داك التفاعل الكيميائي بين هاد الجوج، وكيتحرقوا لنا هادوك لي بارتيكول. À partir de 350 degrés Celsius, une réaction catalytique se produit entre le dioxyde d'azote contenu dans les gaz d'échappement, يعني اللي جاي مع les gaz d'échappement, et le carbone des particules. وداك الكربون اللي كيكون في هاد الجزيئات اللي عندنا هنايا. Cette réaction brûle les particules stockées dans le filtre. يعني بسبب هاد التفاعل الكيميائي اللي كيوقع لنا في هاد لي باغوا هنايا، كيحرقوا لنا هاد لي بارتيكول اللي مستوكين لنا في الفلتر ا بارتيكول. شوف واحد الرومارك هنا، قال لك لا ريجينيراسيون سبونتاني n'intervient que lors de roulage à forte charge sur autoroute. يعني قال لك هنايا هاد الريجينيراسيون باش دار تلقائيا خاصها تكون عندنا واحد البلان ريجيم، يعني تكون غادي الفييكول مثلا واحد لا فيتاس كبيره مثلا، يعني خاصها تكون غاديه في لوطوروت، يعني باش كتكون غادي واحد لا فيتاس كبيره باش ترتفع عندنا ديك درجه الحراره في الفلتر بارتيكول، وبالتالي باش درنا هذاك المعالجه ديال دوك لي بارتيكول اللي عندنا في الفلتر بارتيكول ولا في لي باغوا ديال الفلتر بارتيكول. دابا غادي نشوفوا النوع الثاني اللي هو لا ريجينيراسيون بار كومبيسيون. يعني شنو النوع الاول اللي هو سبونطاني تلقائيا، دابا نشوفوا بار كومبيسيون يعني بالاحتراق. Lors du roulage à faible vitesse, la température des gaz d'échappement est insuffisante pour obtenir la régénération spontanée. يعني قال لك ملي كتكون مثلا العربه غاديه بواحد لا فيتاس ضعيفه، قال لك درجه الحراره ديال الغاز ديال ليشابمون كتكون غير كافيه باش يدير لنا ريجينيراسيون سبونطاني. يعني بالتالي هنايا خاصنا واحد سيستيم ولا استراتيجيه واحده اخرى. Le calculateur d'injection dispose de plusieurs stratégies permettant d'atteindre la température nécessaire à la combustion des particules. Le calculateur évalue le besoin de régénération en fonction des critères suivants: le type de roulage, la distance parcourue depuis la dernière régénération, la masse de particules estimée dans le filtre. يعني هنا قال لك هنا الكالكيلاتور كيعتمد على بزاف ديال الاستراتيجي باش انه يرفع لنا من درجه الحراره في الفلتر بارتيكيل، ولكن هنا قال لك الكالكيلاتور باش يدير الريجينيراسيون يعني على حساب البوزوان ديال الموتور، واش فعلا الكاتاليزور محتاج للريجينيراسيون ولا لا. يعني هنايا ماشي اي وقت نديرو ريجينيراسيون هكاك، ماشي اي وقت كتبروغرامي مثلا تبرونشي لاباراي ديال الريجينيراسيون، يعني على حسب الاحتياجات اللي عندك هنايا. هنايا قال لك باش كيدير الريجينيراسيون كيعتمد على التيب ديال الغولاج، يعني النوع ديال كيفاش كترولي هذا الفييكول، واش بلان ريجيم ولا البا ريجيم، مثلا واش غاديه مكسيريه في لوطوروت ولا غاديه مثلا وسط المدينه ب 60 40 مثلا. واضح. هنا عاوتاني قال لك هنا باش كي يعطيك او لا يقرر واش يدير ريجينيراسيون ولا لا على حسب لا ديستونس المسافه اللي ضربها، يعني من اخر ريجينيراسيون دارت، يعني كيشوف اخر ريجينيراسيون دارت والمسافه اللي ضربها واش خاصو يدير ريجينيراسيون ديك الساعه ولا لا. كذلك كيعتمد حتى على لاماس دو بارتيكول اسيمي دون لو فلتر، يعني الفلتر واش مخنوق يعني فيه لي بارتيكول، يعني واش مستوكين فيه لي بارتيكول ولا لا. كيعتمد هنا على الكابتور دو بريسيون اللي من خلاله هو كيعطيه لانفورماسيون واش عنده لي بارتيكول مستوكين بزاف في الفلتر بارتيكول ولا لا.